السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نديرو ريزومي تاع فيزيك 3. ريزومي فيزيك 3 واسمو فيبراسيون اي اوند. الحاجة الأولى اللي نبداو بيها رابيل ماتيماتيك. بون نورمال على بالكم واش يديرو في هذا الموديل، يدرسو فيه لي فيبراسيون، حركات اهتزازية. نبداو بلي فيبراسيون حنايا. بون باش تحلو ان بروبليم دان موفمون فيبراتوار ولا اوسيلاتوار لازم لكم 3 ميثود. لا ميثود الاولى اسمها ميثود دو نيوتن، لا ميثود دوزيام اسمها لا ميثود تاع لاغرانج، لا ميثود تروازيام اسمها لا ميثود دو ريلي. لي 3 ميثود يديوكم الحاجه وحده اللي اسمها ايكواسيون ديفيرونسيال، معادله تفاضليه. الشكل تاعها داير هكا ax دو بوان بلس bx بوان بلس cx ايكال بون لا فورم جينيرال دايره هكا اوميغا 0 تي. هذه اسمها ايكواسيون ديفيرونسيال. عندكم ايكواسيون تاع بولينوم باغ اكزومبل ax او كاري بلس bx بلس c ايكال 0. الحل تاعو هو قلت لك لانكونو فيه هو باغ اكزومبل x، بصح ليكواسيون ديفيرونسيال لانكونو فيها هو اون فونكسيون قادر يسميها y ولا x ولا مانيش عارف. المهم سي اون فونكسيون. لا فونكسيون هذه اللي هي x ايغال f دو t. هنايا بار كونفونسيون اصطلاحا x بوان شنو هو لا ديريفي تاع x بارابور او طون. x دو بوان هو دي او كاري x على دي تي او كاري، ديريفي دوزيام دو x بارابور ا دي تي بارابور لا فاريابل t. هاد ليكواسيون ديفيرونسيال كي تحلوها تلقاو لا فونكسيون x اللي قلت لكم عليها اللي هي لانكونو، لا فونكسيون x ايغال لا f دو t واسمها هذه واسمها نورمال نتوما تقولوا لي واسمها ايكواسيون اورير. ايكواسيون اورير معادلة زمنية، معادلة الزمنية. بون عندكم بريميي كا كيفاش تحلوا هاد المعادله التفاضليه. بون مش راح تبرهنوا في الاكزامان ولا لازم تفهموا كيفاش جات، ما تحفظوش. بريميي كا عندكم نبداو بالساهل قبل ما نروحوا للواعر. هكذا داير هاد الموديل، هذا بي ايغال 0 وهذا ايغال 0. نبداو بهاد لو كا، بعدا يبدا يطلع هذا البي يولي اكزيستي وهذا 0، بعدا بي يولي اكزيستي وهذا كاين باغ كاين فورس اكستيريور، هذه تولي كاينه ماشي 0. بريميي كا عندك بي ايغال 0 و اف دو تي est égal 0. اف دو تي شنو هي هذا. تولي لكم ليكواسيون دايره هكا ax دو بوان بلس بي اكس نو ماشي بي اكس بلس سي اكس ايغال 0. اون بوز قال لك لي ماتيماتيسيان قال لك باش تحل هذه ليكواسيون. بون هذه ليكواسيون تقدر تحلوها شغل بار ديتاي. جو بونس قريتو مات 2 ولا مات 3 تقدروا تحلوها بلا ديتاي. مي اون فيزيك لي فيزيسيان قال لك اون بوز ديريكت x ايغال ا اكسبونونسيال ار تي مع ار ينتمى لمجموعات الاعداد المركبه لي نومبر كومبلكس. دونك واش نديريفيو x لا بريمير فوا، هذا يهبط تولي لكم ار اكسبونونسيال ار تي. نزيدو نديريفيو لا دوزيام فوا، هذا يزيد يهبط تولي لكم ار او كاري اكسبونونسيال ار تي. واش تروحوا ديروا باش تحلوها؟ لازم هذايا اكس دو بوين تحطوه هنا و اكس تحطوه هنايا وتجبدوا اكس تولي لكم هكا. تولي لكم ا تعوض هذا هنا ار كاري اكسبونونسيال ار تي بلس سي ا اكسبونونسيال ار تي ايغال 0. واش تخمو هنايا تخمو تخرجوا ا اكسبونونسيال ار تي عامل مشترك، تبقى لكم الداخل ا ار او كاري بلس سي ايغال 0. كيما على بالكم باللي لا فونكسيون اكسبونونسيال راهي دائما بوزيتيف و نيغال با ا 0.
متقدرش تكون تساوي زيرو، دونك اوتوماتيكمون هذا اللي يساوي زيرو. دونك ا ار او كاري بلس سي ايكال زيرو. قالكم هنايا نحطو، جيسبر راكم تشوفوا هكا، قالكم نحطو سي على اس ماوه اوميغا زيرو كاري. دونك كيفاش تولي ار او كاري بلس اوميغا زيرو او كاري ايكال زيرو. هذه في حالة، دقيقة نسيت حاجة هنايا. بون اوميغا زيرو. بون قالك هذه في حالة سي سير ا صغير على زيرو. نو سي سير ا كبير على زيرو. نبداو بسي سير ا كبير على زيرو. قالك يكون سي سير ا على كبير على زيرو، حط سي سير ا ايكال اوميغا زيرو، تعطيك هادية. بعد انت واش دير؟ اوميغا زيرو تديه من لهيه توليكم اوميغا زيرو كاري. انت واش تخمم؟ هدايا المو فاش يفكرك في الاعداد المركبة. المو هذا واش ايكال موان اي او ايكال بون موان زي ايكال اي او كاري. مي في الفيزيك باش ما نخلطوش بين الاي وشدة التيار الكهربائي حطينا جي، فهمتوا؟ دونك تولي لكم جي او كاري اوميغا زيرو او كاري. انت واش دير باش تحوس على هذا الار؟ دير هكا ودير هذه منا، تولي لكم ار تساوي بلس ولا موان جي اوميغا زيرو. والحل تاع معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية يجي على هذا الشكل: ا اكسبونسيال ار ان تي بلس بي اكسبونسيال ار دو تي. الار ان هو جي اوميغا زيرو والار دو هو موان جي اوميغا زيرو. دونك اش ديرو؟ تحطوهم ديريكت، تولي لكم ا اكسبونسيال جي اوميغا زيرو تي بلس بي اكسبونسيال موان جي اوميغا زيرو تي. مي هنايا لو بروبليم شنو هو؟ سيك في الفيزيك حنايا نحبو حاجه ملموسه. باغ اكزومبل عندك اكس ايغال 2 بلس 2 بلس 1 اي و ايغريك ايغال 3 بلس 6 اي. هادو لي دو نومبر ما تقدرش تكومباريهم في الاعداد المركبه. لو كان جا نومبر ريال باغ اكزومبل اكس ايغال 2 و ايغريك ايغال 6 تقدر تكومباري، تقول اكس ايغال اكس غير على ايغريك. مي دو نومبر كومبلكس ما تقدرش تكومباريهم. دونك سا بوز ان بروبليم. تكون عندك باغ اكزومبل لا ماس تاع الشمس مع لا ماس تاع الارض مكتوبين اون فونكسيون دان نومبر. بون باغ اكزومبل هنا تحل معادله تفاضليه تخرج لك اكس عدد مركب، ما تقدرش تعرف النوع تاع هذا الموفمون باسكو هذا سي ان نومبر كومبلكس. حنا نحوسو على ان نومبر ريال. دونك الحل تاع معادله تفاضليه من درجه ثانيه عنده زوج حلول في لي نومبر كومبلكس، عنده ثلاثه حلول في لي نومبر ريال. في لي نومبر كومبلكس عنده هذا اللي درناه دوكا بلس بي اوميغا اكسبونسيال موان جي اوميغا زيرو تي. هذا في نومبر كومبلكس. عندكم لو كان تزيدو تخلطوا فيه هذا شويه تخرج لكم اكس اكسبونسيال جي اوميغا زيرو تي بلس سي. متخصونيش منين جا، تعرفوا نتوما تروحوا للمطر ودبروا لسانكم خلطوا فيها تتصيبوا هذه. هادوما عدد مركبة. وفي لي نومبر ريال عندك هدايا ا سينوس اوميغا زيرو تي بلس بي اوميغا كوسينوس اوميغا زيرو تي. هادوما تقراوهم في الماط، بالك تروحوا ليهم في الماط تقراوهم. وعندك هدايا اكس زيرو كوسينوس اوميغا زيرو تي بلس في. وعندكم هذا باغ اكزومبل ا بريم سينوس اوميغا زيرو تي. هادوما كامل في لي ريال. حنا واش ندو هذا شباب باسكو كوسينوس كما يقولوا كوسينوس سي اون فونكسيون نسيتها. كوسينوس نسيتها. يقول لك واقيلا سي اون فونكسيون بار على بها يحبوها كامل لي زانجينيور. المهم درنا لو كان الاول اللي هو سي سير ا كبير على زيرو. بون هنايا الكوسينوس هادي سي اون فونكسيون بار. واش معناتها؟ راني مخلط بين السينوس والكوسينوس نورمالمون.
بون دوك نسيي معليش. كوسينوس اكس ايغال ا موان كوسينوس نو ماشي موان كوسينوس موان اكس. باغ اكزومبل كوسينوس زيرو ماشي زيرو كوسينوس بي و كوسينوس موان بي. Cosinus pi, cosinus moins pi, c'est la même chose. Donc c'est une fonction paire. Cosinus pi c'est moins 1, cosinus moins pi c'est moins 1. Donc c'est une fonction paire. وهذه هي la fonction impaire. على بها قلت لكم يحبوها parce que c'est une fonction paire دالة زوجية. Si c sur a صغير على زيرو هنا توري حاجة واحدة أخرى. عندكم r au carré bon a r au carré plus c égale 0. قال لك هذا c sur a نكتبو هكا un exemple. Donc واش تولي عندكم r au carré moins alpha au carré est égal 0. r au carré تساوي alpha au carré دير هذاك الاخر r تساوي soit plus ou moins alpha. دونك الحل هو كيما هنايا جي اوميغا 0 moins جي اوميغا 0 هتولي a exponentielle c sur a t plus b exponentielle moins c sur a t. بون هذا كيكون c sur a صغير على زيرو. عندكم ان اكزومبل تاع par exemple 3x de point moins égal 0. الحل تاعها يولي هكا x يساوي a exponentielle moins نحل moins 17. هذه راسين تاع 17 sur 3 قسمت 17 على 3 plus b exponentielle moins racine 17 sur t. Donc en résumé نكتبو en résumé عندكم هذه معادلة تفاضلية x x2 point sur plus c sur a x égale 0 si نقولو si c sur a كبير على 0 تعطي لكم هذا. هنا نخيروا هذا هي الحل الشباب اللي قلت لكم عليه. راهو هذا اللي كتبت هذوكا x0 cosinus oméga 0 t plus phi parce que cosinus c'est une fonction paire. هذاك x0 par exemple نسموه a cosinus oméga 0 t plus phi تساوي a cosinus oméga 0 شنو هو سي راسين تاع c sur a t plus phi. و si c sur a صغير على 0 تعطيلكم هذا تعطيلكم x égale a exponentielle c sur a t plus b exponentielle moins c sur a. هنايا بون هذا كامل هذا درناه الفا وهذا هي موان الفا. بون نتوما شوفوا في هذا هو ليكزومبل باش تفهموا. هذا اللي راني دايرو هنايا شوفوا فيه باش تفهموا. بون هنايا واش جيت راح ندير قال لك كيكون سي سير ا كبير على زيرو عندك هذا الشكل ا كوسينوس اوميغا 0 تي بلس في. بصح كيكون سي سير ا صغير على زيرو عندك ان بروبليم ا اكسبونونسيال. وحنايا قلنا لي فيبراسيون il s'agit d'une fonction sinusoidale دايره هكا لازم لك هذا الشكل. عندك هذا لو كان ترسمو هذا الاول يجيك هكا صح يجيك هكا باش نبدا منا ويروح هكا. بصح هذايا سي اون فونكسيون اكسبونونسيال بلس اون اوتر فونكسيون اكسبونونسيال. نتوما تعرفوا بلي الفونكسيون اكسبونونسيال تطلع ديريكت. بون مانيش عارف كيفاش تبدا بصح تطلع ديريكت. هذا سي با ان موفمون تاع فيبراسيون هذا سي ان موفمون دو فيبراسيون. كي تجيكم معادله تفاضليه ويقول لكم سي بو سي سير ا صغيره على زيرو قولوا له جو سوي ديزولي مي c'est pas un mouvement vibratoire. donc صح هو هذا الاول اللي صبناه. دوكا واش نروحو نديرو نروحو شحال مازال مازال
نروحو لوسيلاتور هارمونيك. لوسيلاتور هارمونيك. وشنو هو لوسيلاتور هارمونيك؟ لوسيلاتور سي هذاك الروسور اللي يروح يولي هارمونيك. واش معناتها كلمه هارمونيك؟ هارمونيك كي شغل نقولوا ان موفمون اللي يرسم لنا اون فونكسيون سينوسويدال دايره هكا، اون فونكسيون سينوسويدال دايره هكا. حنايا هذه سي اون فونكسيون، ما نقدروش نقولوا ان موفمون سينوسويدال شغل ماشي جايه. باغ اكزومبل اون فونكسيون y ايكال اكس او كاري تقدر تقول سي اون فونكسيون كاري، بس ما نقدرش تقول ان موفمون كاري، ما جاياش. دونك اخترعنا هذا لو مو نقولوا سي ان موفمون هارمونيك. عندكم هذا الرسول جاي هكا، قالك جاي افيد معناتها ما فيه حتى حاجه مربوطه. هاد لا لونغور سي ال زيرو. هذا سي لو بريمير كا. هذا نعلقوا فيه اون ماس، تبعوا مليح معايا، نعلقوا فيه اون ماس ونشدوها بيدينا ونبداو نطلقوا في هذيك لا ماس بلا عقل حتى يتيكيليبرا وحده. باسكو لو كان نطلقوا يدنا بالخف يولي يطلع ويهبط ويولي عندنا تماك دي فيبراسيون، اسمها ماشي ستاتيك، يولي ديناميك. هذا اللي كان الاول اسمه بريمير كا، واسمه ايكيليبر ستاتيك. قلنا نعلقوا فيه اون ماس ها هي، ونبداو نجبدو فيها بلا عقل حتى نحسو باللي لا ماس راهي ايكيليبري. بعدا نحو يدنا هذه من لهنا هذه سميناها اكس زيرو. هنا واش عندنا لا طونسيون تاع النابض نسموها تي زيرو، وعندنا هنايا لو بوا. بون هذا ثاني من السونتر. عندنا لو بوا بي. لازم بون هنايا نسيت حاجه، ار اف دي. هذايا سي لو برينسيپ تاع هذوك لي 3 لوا تاع نيوتن نستعملوهم هنايا. نستعملو لو برينسيپ الاول بويسكو هذا راه اون ايكيليبر ستاتيك معناتها ما يزولش. يقول لك جسم كي يكون اون ايكيليبر ستاتيك لا سوم دي فورس ابليكي سور هاد لو كور ايت ايغال ا سون ايغال زيرو. لا سوم دي فورس اكستيريور ايت ايغال ا زيرو. دونك واش عندنا هنايا لي فورس؟ عندنا تي زيرو وعندنا بي. هذوما يعطيونا زيرو. نخيرو باغ اكزومبل هذا لاكس نسموه او عندنا الحق نسموه او اكس. دونك نديرو بروجيكسيون هذا مع هذا يعطينا بلس. دونك بي وشنو هي ام جي. وهذا اللي راهو جاي عكس لاكس هذا يولي بالموا موان تي زيرو تيغال زيرو. تولينا ام جي موان هذايا هذا تي هذه لا طونسيون اي تيغال كا هو ثابت المرونه فوا كا اكس. هذايا الاستطاله، اكس هي الاستطاله، هنايا الاستطاله هي اكس زيرو. دونك واش تولينا كا اكس زيرو اي تيغال زيرو. هذا سي ان برينسيپ اسمها كونديسيون ديكيليبر ستاتيك. كونديسيون ديكيليبر ستاتيك صافي دير هذه دائما ايغال زيرو. نروحو دوكا للكا تاع ايكيليبر ديناميك. دوزيام كا ايكيليبر ديناميك. نشوف اذا مازال فيها مازال. ايكيليبر ديناميك عندنا مع الاول اللي يكون هكذا. عندنا هكذا بون مكنا نعاود لكم هذايا الديسان. هذا عندنا مع الاول هذايا، عندنا هذا اللي هو ال زيرو، وما داوش نربطو فيه اون ماس ونجبدوها هذيك لا ماس دات فيبري. حنا نحكمو التليفون ونصوروها في ان مومون كيلكونك وين جات في اي مومون نحكموها. مهم تكون هابطه لا ماس هنايا. هنايا بون عندنا ال زيرو، وهنايا اكس زيرو اللي تفاهمنا عليها منا، اللي تحقق لنا ليكيليبر ديناميك.
ليكيليبر ستاتيك. ومن لهنا عندنا عندنا اكس. يسمى الريسور كان هنايا كان في ليكيليبر ديناميك، كان مع الاول كانت عندنا هاديه. ما واش درنا، جبدنا هذيك لاماس هكا وطلقناها، بدا الاخر يفيبري يطلع ويهبط. حكمنا في ان مومون كالكونك صورنا هكا، وحسبنا بين لا ديستونس هذه من الاكس ايكال زيرو حتى لهنايا. باغ اكزومبل لو كره هنايا حابس هكا، وحسبنا هنايا صبنا هذه ايكال اكس. نيوتن واش يقول؟ يقول لك ان كور كيكون في حركه، لا فورس لا سوم دي فورس ابليكي اكستيريور est égal à m fois l'accélération. Donc la somme des forces extérieures est égale à ma. متفاهمين؟ هنايا لي فورس وش الاخرين واش عندنا تي وعندنا بي لو بوا. دونك تي plus P est égal à MA est égal واش A هي l'accélération c'est la dérivée deuxième تاع x اللي هي x 2 points. دونك نديرو اسقاط، عندك هذايا لاكس او اكس، هذه راهي مع لاكس دونك بي هنايا ام جي، وهذه راهي عكس لاكس دونك موان موان كا. هنايا واش عندنا الاستطاله مع الاول قال لك راهو ال زيرو، ما واش جبدنا هادي وهادي. دونك شحال طولناه باكس زيرو اللي هي الاولى، وزدنا طولناه باكس تعطينا ام اكس 2 بوين. هنايا واش نديرو ام جي موان كا اكس زيرو موان كا اكس est égal à ام اكس 2 بوين. هنا واش تلاحظوا؟ قلنا هذا ايكال زيرو، هذا هو هاوليك هذا ايكال زيرو. دونك تبقى لنا ام اكس 2 بوين هذا ندوه من لهيه بلس كا اكس est égal à زيرو. هذه نسموها l'équation différentielle équation différentielle du mouvement. الحل تاعها داير هكا. on suppose que هذاك سي سير ا راهو سالب، دونك تولي لكم اكس دو تي اللي قريناها مقبل ا كوسينوس راسين تاع كا سور ام تي بلس في. هذه اللي هي اوميغا زيرو هكا، ا كوسينوس اوميغا زيرو تي بلس في. نتايا كي الاخر تاعك الطرافاي اللي ديرو سيك دير القيوه، تخرج هذه العلوه تاع نيوتن، تخرج هادو هما، دير لا بروجيكسيون كلش، تلحق ليكواسيون ديفيرونسيال وما ديروا الحل ديريكت بلا ما ديمونطريلو. لا بروشن فيديو ندير لكم فيها لا ميثود تاع لاغرانج ولا ميثود تاع ريلي، وندير لكم ان اكزرسيس ولا دو، وبعد نزيدو نروحو لي كا بلو ديفيسيل اكسيتيرا حتى نكمل هذا ريزومي. يعطيكم الصحه والسلام عليكم.